السلام عليكم متابعينا، ويا هلا بكم في فيديو جديد. أتمنى كلكم تكونون بخير وبصحة وبسلامة. اليوم وصفتنا راح تكون من المخبوزات. راح نسوي وياكم خبز الثوم والجبنة. طبعا أنصحكم أنه تجربوه، تابعوا ويانا الفيديو من البداية وشوفوا شلون حضرناه. بالبداية راح نبدي نحضر. عندنا الخميرة، هنا عندي نص كوب من المي، طبعا مي دافي. هسه هذا أول نص كوب، بعدين أثناء العجن راح نستخدم نص كوب الثاني. هنا عندي ظرف كامل من الخميرة، وهنا عندي ملعقة كبيرة من السكر. أخلطهم إلى أن وأتركهم على صفحة إلى أن تتفاعل الخميرة. نبدي ننخل الطحين. كمية الطحين اللي راح استخدمها 400 غرام، يعني كوبين من الطحين. أنا مستخدمة الطحين متعدد الاستعمالات. هنا راح أضيف رشة بسيطة من الملح، أخلطهم سوية. هسه عندي الخميرة اتفاعلت مثل ما تشوفون شلون تضاعف حجمها. راح أضيفها بوسط الطحين. مثل ما قلنا الخميرة أو المي العفو يكون دافي. بالحالتين اللي خليناه ويا الخميرة واللي راح نضيفه هسه همينة عندي نص كوب، فمعدل المي اللي احتاجينه هو كوب كامل. ضيفوه بشكل تدريجي النص الثاني من المي إلى أن تحصلون على قوام عجينة متماسك. لا تضيفوه مرة واحدة لأنه ما تعرفون نوعية طحينكم ايش قد تحتاج. أنا بالنسبة لي الطحين متعدد الاستعمالات يحتاج كوب من المي. هسه العجينة جمعتها تقريبا. هسه نبدي نعجنها بالإيد. بالبداية راح تحسوها نوعا ما قوية، بس راح نضيف لها ملعقة أو ملعقتين من زيت الزيتون، وإذا ما متوفر عندكم زيت الزيتون ممكن تستبدلوه بالزيت العادي. أظل أعجن العجينة إلى أن تتجانس ويا الزيت تماما، ويصير قوامها يعني ناعم مو ملتصق، يكون ناعم انه من نمط العجينة تمط ويانا. ها من بعد ما كملت العجينة قوامها كلش حلو. شوفوا شلون تمط نفسها. هذا اللي نريد نحصله. راح اترك العجينة الى ان تختمر حسب حرارة الجو اللي يمكم. انا اخذت من عندي تقريبا 10 دقائق. اذا تسووها بفترة الشتاء ممكن تاخذ من عندكم ساعة. هنا عندي ضعفة العجينة مثل ما تشوفون. راح يحتاج انه اضيف رشة من الطحين على الكاونتر، ونبدي ننزل العجينة. ابدي اجمع اطرافها بهالشكل هذا حتى تكون جاهزة عندنا للفرد. هاي الطريقة للخبز الثوم كلش سهلة، وبنفس الوقت يعتبر شي صحي، خصوصا اللي ما ياكلون الثوم بأكلاتهم. أنصحكم تجربون هاي الطريقة. راح يكون طعم الثوم مو كلش قوي بيها، وأكيد هو يعتمد على كمية الثوم اللي انتو راح تخلوها. هنا بديت أفرد العجينة. طبعا الكمية راح تسوي لي يعني راح استخدم التبسي القياس الكبير اللي شايفين السيت مال التباسي اللي يجي 3 قطع. أنا راح استخدم القطعة الكبيرة، يعني أعتقد قياسها 30 سنتيمتر. هذا سمك العجينة اللي نريده. راح أخليه بالتبسير. طبعا أنا خالة ورق الزبدة. ومن بديت أفرد العجينة أنا شغلت الفرن النار بس من جوا، وطبعا النار عالية. هسه هنا عندنا الخليط اللي راح ندهن بيه وجه العجينة. هنا عندي ملعقتين أكل من الزبدة، يعني تقريبا 40 غرام. راح أضيف عليهم ملعقتين أكل من الجبنة السائلة أو الجبنة الكريمية. هنا عندي فص ونص من الثوم، طبعا صغار مو كبار، وأنا هارستهم. هسه أبدي أخلط المكونات. طبعا ضروري إنه الزبد يكون ذايب بس مو حار، يعني مذوبته
على البخار وما خليته يفصل السوائل، فصلت عن الزبد أو المادة الدهنية الموجودة بالزبد. هسه أبدي أدهن وجه العجينة بالخليط اللي سويناه. طبعا ما أسولف لكم الريحة ايش قد طيبة، ومثل ما قلت لكم تتحكمون انتو بالثوم، إذا تحبون طعمه يكون قوي زيدوا. أني سويتها بطعم معتدل، لا هو كلش قوي ولا مبين ولا كلش طاغي طعم الثوم. راح أكمل دهن العجينة. هنا بديت أقسمها تقسيم عشوائي، ممكن ما تقسموها انتو براحتكم، بس حبيت انه تنطيني هذا الشكل. بعدين من راح تجهز عندنا من بعد ما تنخبز، راح تبين هاي الفتحات أو الخطوط اللي سويناها، ويكون سهل تقسيم الخبزة مالتنا. سويتها بهالشكل هذا. هسه راح أضيف جبن الموتزاريلا. طبعا جبن الموتزاريلا يكون اختياري، ممكن تضيفون أي نوع جبن قابل للذوبان، ممكن تخلون الشيدر، ممكن البارميزان، القشقوان، حسب اللي متوفر عندكم. وخلوا الكمية اللي انتو ترغبوها. أنا ما راح أزيد حتى ما تصير الخبزة دهينة زايد. مثل ما تعرفون جبن البارميزان بنسبة كبيرة من الدهون، فحتى قدر الإمكان انه تكون خبزتكم ما مضرة بالصحة. ما أريد أقولكم صحية لأنه هي خبز أبيض فأكيد مو صحي. هنا اختياري راح أضيف رشة من الزعتر. هذا الزعتر اللي يجي خلطة السورية اللي يكون كامل بالسمسم وبالسماق، يعني خلطة كاملة جاهزة تكون موجودة بالسوق. فضفت تقريبا ملعقة كوب مليانة. هسه راح أدخل الصينية للفرن. مثل ما قلت لكم الفرن أنا شغلته أول ما بديت أفرد العجينة، وشغلته بس من جوا والنار كانت عالية. آخر دقيقتين شغلت النار من فوق حتى تنطيني هذا اللون الحلو. مثل ما قلت لكم أنصحكم تجربوها، مفيدة خصوصا للأطفال، تقوي مناعتهم لأنه بها الثوم، والزعتر هم نفس الوقت مفيد. هنا دا أقطع قدامكم مثل ما قلت لكم الخطوط اللي سويتها بينت من بعد الشوي وسهلت علي التقطيع مالتها. أتمنى فعلا تجربوها وكتبوا لي بالتعليقات رأيكم بها. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك وعلقوا لي بتعليقاتكم الحلوة اللي دائما أنتظرها من عندكم. ألتقيكم على خير في فيديوهات جديدة، ومع ألف سلامة.